الدوري انا شايف ان الدنيا لازم ترجع زي ما عصام بيقول، الشق الجنائي في حاجه والكوره في حاجه، لان الدنيا كلها لازم تستمر. اي مجال في مصر دلوقتي بيشتغل، الناس بتشتغل، كل الناس بتشتغل في مصر بعد الثوره. في ناس اولادهم اتوفوا، في ناس اتولادهم اتعوروا، اهاليهم بيشتغلوا دلوقتي اعتقد، واشتغلوا وابتدت الدنيا تشتغل معاهم، لان لازم هيشتغل ويصرف على بيته. وطبعا الحزن والقصاص ده حاجه طبعا طبيعيه ولازم تمشي فيها. ده لا يعني ما يقولش ان واحد ما يشتغلش عشان ابنه اتصاب او ابنه مات. طبعا ربنا رب يصبر الناس كلها، ولكن لازم العجله بتدور، لانه عنده اولاد تانيين لازم يصرف عليهم، عنده بيته فهيشتغل. فبالتالي ده انه مش يشتغل مش معناه ان هو مثلا نسي حق ابنه او نسي حق بنته او نسي حق ان هو ابنه الصاب. لا، هو ده طبيعه الحياه، ان انت لازم تشتغل عشان تعيش، عشان تصرف، عشان ولادك التانيين، عشان الدنيا اللي حواليك الصغيره دي تقدر تستفيد منك انت، ان انت الوحيد اللي مراعي الناس دي كلها. فبالتالي انا شايف ان الدنيا قصاص وكل حاجه ماشي وكل حاجه، ولكن الكوره ده عنصر فيها فلوس كتيره، فيها ناس بتاكل عيش كتير، فبالتالي لازم صناعه زي اي صناعه في مصر. ما حدش يستقل ان دلوقتي دي كوره يا عم، دي لعبه. لعبه وكل حاجه، بس في ناس عايشه على الكوره. سيبكم من لعيبه الكوره، على فكره لعيبه الكوره مش هي العامل الاساسي، ان معاهم فلوس ما شاء الله تكفيهم يقعدوا سنه وسنتين ما يلعبوا الكوره. لكن في ناس اللي بيشتغلوا جوه اوضه اللبس، اللي بيعملوا الملاعب، اللي بينظف الملعب، اللي بيعمل النجيله، كل دول ناس عايشه على الكوره. المراسل اللي في التلفزيون عندنا هنا ده عايش على الماتشات، بياخد بالاوردر. رئيس التحرير بياخد بالاوردر. دي الناس دي كلها مش انا ولا مثلا شيكابالا ولا دول. ماشي، دول اسيبهم على جنب، خدوا فلوس كتيره مش هتفرق معاهم، ولكن او مثلا ابو تريكه والناس دي. ولكن في ناس بتاخد كلام قليل ويطلع الاوردر بتاعه ب 200 و300 جنيه لما يعمل له ماتشين في الاسبوع حلوين بالنسبه له، راحوا. فيعني ما نبصش بس على الطبقه اللي هي بتاخد فلوس كتير ونقول يا عم خلاص بقى انتوا هتعرفونا، ما انتوا خدتوا فلوس كتير. في اقل منهم كتير حواليهم سكيل كبير جدا بيستفيد من الحكايه دي. مش بس دول، لا، اللي تحتيهم دول بيستفيدوا وبيفتحوا بيوت كتير جدا جدا جدا. طيب